ممكن تعمل لنا اي صوت؟ اي صوت؟ ايوه نعمل يلا يلا بينا نعمل معاك وفاروق برضه احنا موجودين والله. طب تعالوا كلنا نعمل اصوات. يلا بينا نعمل اصوات كده ارتجالي. اوكي ايه رايكم مثلا نبقى ايه؟ ممكن نبقى فراخ او نبقى قطط او نبقى كلاب. قطه واحنا كلاب. يا سلام يا استاذ احمد بقى ماشي. رحمه نعم انتي ليه فروتك ابيض في اسود في رمادي؟ علشان انا مختلفه وبحب الاختلاف. انا مامتي بيضة وبابا اسود فجيت كده. ابعدي عن فاروق. ده انا بحبك يا فاروق اخس عليك. وانا كمان بحبك نورا. انت ايه؟ ابعدي عن الاكل بتاعي انا بقول لك اهو. جعانه. ابعدي عني. جعانه. مش عايز حد يقرب من الاكل بتاعي ولا يقرب ناحيه البيت بتاعي. انت وحش يا فاروق. انا هروح كده. انا اكلت منه. انا هروح. احنا مش عايشين في بيت واحد. كنا قطعناكوا بره. احنا بنعمل كده. بنعمل كده اصلا. ما ده بقى الجنان الطبيعي بتاعنا اللي بيطلع الواحد بروحه الطبيعيه. حاجه لطيفه قوي.